السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. كما كتشوفوا من الصورة جوج د المكونات اللي دايره فيها جوج ديال الملاعق الصغار غادي يهنيونا نهائيا من الكحة اللي تكون جافة ولا حتى ديك الكحة الرطبة اللي كيكون الصدر ديالنا عامر. ولكن كما عرفتوا راني درت معكم جوج ديال الوصفات بالنسبة للإنسان العادي. أما هنا واحد الملعقة هي بالنسبة للإنسان اللي كيكون عنده مرض السكري، يعني ما يخوضش الأشياء اللي كتكون حلوة وما يخوضش الأشياء اللي كتكون فيها الكوليسترول. إذا غتنفع حتى الناس اللي كيعانيو من الكوليسترول ومن البدانة، غتنفعهم أنهم يتخلصوا من الكحة. والملعقة الثانية فيها واحد الوصفة اللي غادي نديروها للأطفال الرضع الصغار من فوق من 5 شهور، نقدروا نستعملوها ليهم. وصفات بجوج زوينين، تبعوا معايا اللي كيهمو الامر، تبع المكونات والمراحل مرحله بمرحله. هذه بالنسبه للوصفه للناس اللي كيعانيو من الكوليسترول، من الضغط، وكيعانيو من مرض السكري. الا جاتهم الكحه او السعال كيف ما كان الجاف ولا داك الرطب يستعملوا هذه الوصفه. هنا اشنو اللي عندي؟ هذه عندي الشحمه ديال الدروه، راه فات لي درت لكم منها واحد الوصفه ديال التجميل. هنا عندي الشحمه ديال الدروه وكما كتشوفوها راه كتكون بحال الشكل ديال شي يعني ماشي لفائف، ماشي بحال الشحمه ديال الغنمي ولا الشحمه ديال البكري، لا. كما كتشوفوها نتوما كتشوفوها كيفاش دايره الصوره كتعبر. هاد الشحمه انا غندير هاد الوصفه غندير منها غير واحد شويه القليل غير باش نوريكم. وهاد الدروه او الشحمه ديال الابل راه ما فيهاش كوليسترول، شحمه ولكن ما فيهاش كوليسترول الدار، يعني ان حتى اللي داير الريجيم يقدر يستعملها، حتى اللي فيه مرض السكر يقدر يستعملها. هي هنا الدور ديالها هو انها باش تخلصنا من ديك الكحه اللي كيف ما قلت لكم بالانواع ديالها. ولا بغيتي تعرفي عليها بزاف دخلي ديري الدروه او شحمه ديال الابل والدكتور الفايد وغادي تخرج لك بزاف ديال المعلومات. بالنسبه لهاد الدروه قطعها رقيق كما درت انا او حكيها، وغادي نديرها دابا في هاد الكسرونه، درتها في كسرونه وغنديرها فوق نار هادئه باش تذوب. نار ضروري ما تكون هادئه باش ما تحرقش. المكون الثاني واللي هو ضروري في هاد الوصفه هو الزعتر. هانتوما كما كتشوفوا هنا انا عندي الزعتر كيف ما كنقول لكم دائما كنجيبو اما خضر ولا كنيبسو، ولا لا ما لقيتوش خضر كنجيبوه هو يابس وهو ربيطات، يعني مربط وكيكون فيه الغبره قليله، وكنشدو كنمسحو بواحد الطرشونه اللي غادي تكون ناشفه ماشي فازكه، نمسحو مزيان ونفضو حتى نحيد منه الغبره ونقيه من العواد. راه فاش كتجيبيه من عند العطار راه كتجيبيه حالته ما كتجيبيهش بحال هكذا. هذا دابا راه ممسوح منقي، هي اللي انا كنديرو في ديك القريعه باش اللي بغى يدوز حتى يدير بلا ما ندوز انا كيكون نقي، ما غاديش يلحقوا يديروه بالغبره ديالو بالعواد ديالو. من بعد غادي ناخذ هاد الحفينه بحال هكذا قيمه واحد 2 معالق هكذا، 2 ديال الملاعق اللي يكونوا كبار. نتوما كما كتشوفوا راه نقي وراه باقي عندي منه، غير انا داكشي اللي بغيت نستعمل دايره في هاد القرعه حتى كتخواه اللي كنعاود نعمرو تاني صافي. ودرت قيمه واحد 2 ديال الملاعق كبار وغادي نطحنهم مزيان مزيان مزيان. ومن بعد ما غادي نطحنهم ضروري ما غادا تغربليهم. علاش؟ لانه هو ما كيتنيلش مزيان. دابا تشوفوا كنيلوه مزيان ولكن ما كيتنيلش، لانه ما نعرف هكذاك دوك الوريقات ديالو واخا يكون يابس ما كيتنيلوش مزيان، ولا ربما دوك العويدات الصغار اللي كيكونوا لاصقين فيهم دوك الوريقات. المهم كنصيب فيه بان باقا فيه شي حاجه اللي هي حرشه. كتعرفوا الماكينه هذه اللي عندي راه كطحن مزيان، ورغم ذلك هذا ما غاديش يجينا كيف ما غنبغيوه. ضروري شفتوا ضروري ما غادي نغربلو. انا عقبت ضف عقبت طحنته واحد شويه اخر باش يجيني يكون نيل اكثر، وغادا نغربلو. كيف ما قلت لكم راه نقي، الا خديتي من عند العطار مسحيه مزيان نفضيه نقيه راه كيكون عامر بالاوساخ. من بعد غادي نغربلو في هذه ديال في هاد الصفايه هذه ماشي في ديال الحديد، لان هذه العوينات ديالها رقاق بزاف وانا ما بغيتش واحد الكميه كثيره، بغيت غير شويه.
غادي نحاول غير هاد شويه باش نهبطو هكذا. وغادي ندوز لهداك الدروه ديالي اللي خليتها على نار هادئه. شفتوا غادي نصفي هذيك الكميه. الا خليتوها تتحرق تحرقوا دوك لي بارتيكول، راه هاد السائل غادي يكون عندكم اللون ديالو بني قاتم ولا اسود. اذا هذاك الشيء علاش قلت لك نار هادئه وانت كتحركي فيه، غير تصيبيه صافي داب صافي نحيدو. وهذيك الكميه غنزيد عليها واحد شويه بحال هكذا ونخلط. هاد الزعتر راه عطاني تقريبا ملعقه كبيره، نديرو كلشي غير ضفت بشويه بشويه باش نخلط مزيان. عطيه من واحد الرائحه زوينه، لان اصلا ديك الدروه فاش ماشي بحال الشحمه، ماشي كتحسي بانها راه كتقامك، لا كتعطي واحد الريحه زوينه. وعرفتوا الرائحه ديال الزعتر تزاد على الدروه وهي باقا سخونه، راه واحد الرائحه زوينه بزاف. يعني غادي يشربوها الاطفال ويشربها الكبير والصغار. هاد الوصفه راها زوينه افيكاس. غادي تقدري ديري بحال هكذا معلقه، ديريها في الليل، من الليل ديري واحد المعلقه كبيره بحال هكذا. خاصك ديري كميه اكثر من هذه، الضوب للمقادير. انا مثلا لانني ضاربني البرد درت غير كميه صغيره، لانني انا كندير هاد الشريحه والثومه والزيت اللي درت معاكم، راها زوينه بزاف غتخليك تستغناي على الدواء. وكيف ما قلت لكم انا عندي مرض السكر، ولكن الريجيم اللي دايره ديال وجبه واحده في 24 ساعه. السكري راه مقاد، كنصيبو واحد 1.1 0.9 لا 0.8، مقاد مزيان. واخا ندير واحد الملعقه من الليل ما غادي دير لي والو، كنعبر ما كيطلعش السكر. بالنسبه للناس اللي عندهم السكر والسكر كيطلع ولا ضروري ما كتستعملوا الدواء والسكر كيطلع بزاف، استعملوا هاد الوصفه وديروها من الليل بالدروه. حاولي باش تاخدي الدروه على هاد الشكل وديريها من الليل. ولا حتى كانت عندك الدروه وكنتي كديري الحسوه او الحسه ديال بلبولات الشعير، ديري شويه ديال هاد الدروه، ديريه في هذيك الزليفه ديالك حتى تحطيه في الزليفه، ماشي حتى طيب وكلشي وتحطيها في الزليفه وتكون سخونه. ديري شويه ديال الدروه راه غادا تذوب، هي كتذوب بسرعه. ولا خدي من هذا اللي فيه الزعتر والدروه دايبه وديريه في ديك الزليفه واحد المعلقه تكون كبيره، وديريه في الزليفه ديالك. وبان شاء الله باذن الله راه هاد الوجبه جد نافعه بالنسبه للناس اللي عندهم السكر وما تيقدروش يديروا ادويه اخرى تكون حلوه. هنا بالنسبه لهذا اللي كنوريكم شفتوه، ربما اغلبيه الناس ما غاديش يكونوا عارفينه، لان الناس اللي كيسكنوا في هذه المنطقه ولا في منطقه صحراويه ولا صحراوه هما اللي كيعرفوه. هذا هو الدهن، هذا اللي وريتكم الدهن، هذا غنديروه في الوصفه الاخرى. الوصفه ديال موالين الناس اللي عندهم السكري ولا عندهم كوليسترول صافي ساليناها. هذه غنديرو في الوصفه الاخرى ديال الاطفال والرضع الصغار، كيفاش كيستعملوا لهاد الوصفه. هذا الدهن، اشنو هو الدهن؟ هو الزبده ديال الماعز، الزبده ديال الماعز، يعني ماشي ديال البقر. هذا هو الدهن. ومن الاحسن انه تيكون حايل اكثر. وهذا الدهن راه نافع بالنسبه حتى للناس كبار. يعني الا كان عندك الدهن بالنسبه للناس الكبار ضاربهم البرد راه نافع ليهم. هو ما كطيبيه ما والو، كتشدي الدهن بحال هكذا. هاد الدهن عندي انا راه حايل عنده 6 سنين وتبارك الله راه ما فيه لا ملحه لا والو، ماشي بحال السمن ديال البقر خاصك ديري فيه الملحه باش كيبقى مزيان. لا هذا غير الدهن هكذا ساده ودايراه غير في البلاكار. انا مجرباه في بنتي فاش كانت صغيره، لانني انا تقريبا وليداتي كاملين كنولدهم في الجو كيكون بارد، وضربها لي البرد بزاف. وقالتها لي واحد الصحراويه خديت الدهن وكديريه ليها في اللها ديالها، كتاخديه بالاصبع ديالك هكذا الدهن بلا ما كطيبيه ما والو، هو راه رطب، وكديري لها واحد شويه في اللها ديالها كيمشي ليها في لاكورج ديالها، وكتشدي شويه وكتشدي بالاصابع ديالك وكديريه بحال كتسدي به، كديريه هكذا عند الانف ديالها في النيف ديالها. فاش كتنفس كيطلع ليها مع النيف ديالها. صافي راه واحد الا كان ديك الطفله محنه وما لاق ليها، ولا داك الطفل داك الرضيع ما لاق ليه لا دواء لا والو، راه كدوز واحد 3 ايام حتى الاسبوع ان شاء الله كيبرى. هذه راها انا مجرباها من بين الوصفات الصحراويه اللي كاينه غير في هذه المنطقه ديال الصحراء.
وهذا الدهان راك تقدروا تصيبوه حتى في المدن الداخليه ديال المغرب، لان راه كاين الماعز وكاين الحليب ديال الماعز وكاين الدهن، كاين هاد الزبده ديال الماعز. اذا راه غادا تقدروا تصيبوه، غير قلبوا عليه، غير هو ما غيكونش متواجد بحال هاد المناطق اللي كيستعملوه بزاف. كذلك الدروة راه غادي تقدروا تصيبوها، كاين اللحم ديال الإبل كاين في كازا، كاين في مراكش. إذا راه غتصيبوا حتى الدروة غادي تصيبوها. ولا إلا كنتو كتعرفوا شي حد هنا في المناطق الصحراويات، تقولوا ليه يرسل لكم هذا الدهن ولا الدروة. إلا شي حد بغى يرسل لك الدروة قول ليه يذوبها ويديرها في واحد القرعة ويصيفطها لك. بحال هكذا أنا كندير إلا بغا نصيفطها لشي حد في الداخل، كندوبوها وكديرها في قرعة وكتصيفط. راه ما غاديش تحتاجي باش ديريها في الثلاجة لا هي لا الدهن. بالنسبة لهاد جوج د الوصفات، وصفات جد رائعة، ديروها بالنسبة للموالين. ديروا الوصفة الأولى بالنسبة للموالين مرض السكر ولا مرض الكوليسترول، يعني الناس اللي ما يقدروش يديروا التمر والشريحة. كنعرفوا بأن التمر والثومة والزيت، ولا الشريحة والثومة والزيت، ولا الدروة والتمر، ولا تقدروا ديروا حتى الدروة والشريحة، حتى هي كتجي زوينة. وصفة جد رائعة كتخوي لنا الصدر، ويستعملوها حتى الناس اللي كيكميو بزاف وكيكون الصدر ديالهم توسخ، راه حتى هي كتصفي لنا الصدر. وكذلك الوصفة الثانية اللي هي وصفة رائعة بالنسبة، كونوا على يقين بأن راه اللي عندهم الرضع ضربهم البرد وهما صغار بزاف، عندهم 3 شهور 4 شهور 5 شهور، حتى الطبيب ما كيبغيش يعطيهم الدواء، فهمتي، الا في الحالات النادره. انا في بنتي كنت كنمشي كيسخنوا ليها الصدر ديالها بالاشعه، وكيجبدوا ليها كيدير لها واحد التيو وكيجبد ليها داكشي باش معمر الصدر ديالها. يعني واخا انها رضيعه وصغيره كتمحن مسكينه بزاف. اذا نديروا هاد الوصفات وقلبوا على هاد الدهن ويبقى عندكم، راه ما كيخسرش، انا راه عندي لمده 6 سنين. وقلبوا على الدروه وديروها عندكم في المنزل، راها صحيه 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 بزاف، كتخرج حتى البرد من العظام. الصراحة بالنسبة للناس اللي كيكونوا كيعانيو من ديك البرودة الداخلية ديال الجسم ديالهم، ولا من الآلام ديال الروماتيزم، راها زوينة بزاف. نتمنى انكم ديروا هاد جوج ديال الوصفات، واللي دارتها وصدقت ليها تجي ترجع لي كومونتير وتقولها باش يستافدوا الناس، باش يزعموا باش يديروها ويستافدوا. ونتمنى الشفاء العاجل لكل مريض يا ربي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.